أرسط زينا أبي إرتراز اللي سرعة المغيار تقاومو كابي وشتي كمتز كمزلو تغليزو أبي تغريز قبر زلو قفان مأسرت الناباسي خيدالو سراوي سودان 4 ألبو نفرتي زركا بأن استفلالي مساليت أتات حالتات قلتف دقف كمزعنو قليزو تلوخو حبرة أفريقيا منستر مكالخال جبوتي أبزاتها قرن أفريقيا أزنبرو إجام نيدو إرتراوي هينوك ملو برهان قطاليا ماليا زورشي قهاي كلتشحن 26 تغناطيفو سلام كبرات تختاتلتنا نيلو مستدالو زيناتات حيزنا قريبنا لنا لأساتهم كتكتاتلو تسانيحهم زرسر مسعب أبي إرترا زلو سرعتنا مغيار تقاومو كابي وشتي كمتز كمزلو تغليزو أبي إرترا بزحلفو لعلي 35 عامتات منقست يلن حدا سبالو نخلو زقوزات أبدو لا يسكبر عايفال زبلو صد زيلا بازخا نتي أبي إرترا زلو سرعتنا مغيار تقاومو كاب دقا زي كونس كاوشتي كبقسلو زبلا دكتور تقادا لاي أسفاو تخستيوم دكتور تقادا أسفاو مس مدبر تلفزيون إيرسات أبزا كايدو صفي حق على محدات أبي إرترا منقست سلازيلا بحلافنت كتواصو أي تخيلني خاكبل قليزو أبي إرترا منقست الوقت ولا يتغنى منقست تزهلو بحلافنت كوستو تغيلها زقن يلن منقست حادة سوالو نخلو زقوازا نخلو زقبت دلايو زقبر أيفال دبلو زي بلو حدا سب علنا أتي كله جن كمان هاي وانا هجي ما ودعتها زي تقرأ أسفاو ناي إسياسة كايداك ساب حجري إنا أنت خنا كنا تعلمن كبابنا نتغير سلازخيت زلو كم إلو أيك أتصلنيو إلو بفلاي مزح جزلو وطري أمريكان إيران كبابك أي حبحرن سقعت كوين بمهلاون إحنا كم إيرتراويان دليت لوتي إنتاي كنجبر لنا أقداس مخانو أسمير اللو تقرأ أسفاو نتي تنك كل تأجم هز بإيرتران እታ ሃገርን ዝኾነ ስርዓት ንምቕያር ተቃውሞ ካብ ውሽጢ ክብገስ ኣለዎ ነቲ ለውጢ ዝመርሑ ካብ ውሽጢ ክመጹ ኣለዎም እቲ ኣብ ደገ ዘሎ ሓይሊ ድማ ምስታ ውሽጢ ዘሎ ሓይሊ ዘራኸበሉ መንገዲ ክፈጥር ከም ዝግባእ ገሊጹ ሓደ ክመጽ ለውጢ ኣብዚ ሕጂ ንሕና እንታይ ንገብር ኣገዳሲ ሕጂ ንሕና እዚ ተቃውሞ መቸም ሓደ ፀገሙ ንሱ እንጂ ነብሱ ነፂሉ ስለ ድርያ እቲ ተቃውሞ ካብ ውሽጢ ክመጽ ኣብ መወዳእታ ነቲ ስርዓት ዝቕይር مز أكل زي نراخو المجد كنفتر يزلنا نوع قدام زلنا نسوا أجاب قالسي غير كم زلون كاب وشتي مسب قص حش قالسي كم زخوني أمن ناي قدام وين حيل تقدمه أبي مدقافن محيالن خون كم زقبا أسمير له نحنا كن أمن زلنا انتي قالسي خوشتي يخمس زخل كوشتي سلاد مسكا أتي نتلوت زمرحو كوشتي أبغوسو كم مرزلو أبغرام كين كلوت أتم سعيد خلها سلاد إذا أميننا نتتقاوم أن وشتي استمع زنا خونا نتنا وشتي الساتف التبابع زمهر النقاح كونا له أبي إرترا كاب قدم جميرو منقستي كم زنابران إرترا تبهال هاجر دحر قد لي أتفتيرا زبل كابي تبعوان زمت زلو زانتاتات كاب حق زرحاقن جيجا مخانون دكتور أسفاو بمرداتاس تدقف حساب أغربهم وسيخو أب جيزي فيدراشن أبي إرترا بايتو زنابرو منقستي كم زنابران نهز بإرترا زبلت أنزت عمن جيزين من بارون أبرهيو كم تبهاريون أي مهاروني من خيط بالنبري ده حاجة كم ساكتر يقول الله هاي لسلاسين يرو أما جمّرة في اللعنة فيدريشن مقبلو نسا ديواز أو مهارة فليك غير واجن هذا سوق متنقد ميتان يرى نسا أنا نيرترانسي بوحد ناتنا منقستينا ناتنا بارلا وتسي كمنقستينا فانكشن نقبقومس لازم نبرا هاي مجمّرة في اللي يرتراب بقطعة ولا بخل ملاي تونشفا مجمّرة كلنا نظن نتفدريشن دركبنا أتي زتعهم جزيرة إيرتراويان أبتينا فدريشن جزيرة. نسوا سيخو أبي قدامي من قصة إيرترا بالشونا أين برن تمرتن كالوت مسارتاويان أجل قلوتاتن سفحة لجزية من بارون أز خاخرو أبي جزية فدريشن زنبرة من قصة نهز بإيرترا زخبرن نابهز بيز قرب سرعة نيرو كمايلو تبجسهم ميز ولا من قصة جيرم corruption أين برن صوري سرعة نيرو كاب كله تمرت صحفيهم نقول قلت حكمنا بقوة تسي صبو أبغى أقصد بقسم
نانتي مجمريا أبي مودعتا أنصار هاي لسلاسي يخون سرعة درك استجمرة تقاوم يخون أب كزي فدراشين بزنبرو مريحنات منقست إرترا من بارو كاليزو أبي تقرأي زقبر زلو قفان ما أسرتن نابأسي خيدالو أبي تقرأي زكايد زلو قفان ما أسرتن نابأسي خيد كم زلو استفلاليو نبرت تاكلل لومي نإرسات زهبو حبريتا إردم أتي أبي تقرأي زكايد زلو قفان ما أسرتن عدمن تقطان كيف ليه كايد كم زلون قفان ما أسرتن الليلو استزاربن حبريتا زهبن دما بخبيت كبن قطع مخانوز قلت متن قطع أبي كتمون من محدراتن قطين ممرحي ورد كم زلو تمجتاتا كنزيبام أبز حجوان كاب كل التقرأي زر أزل لقفان ما أسرتن زملكت أو حب كتما عدي ساباز قبر سلامة وسلفي نمرحنت هو حد سنبادة فتير بمهلا وعبت سلفي سخونة التقرأي كي ركب مفرح يقبرون نزفلت وام سبات عبت سلفي كي ساتفو حبروا ميخم من نابلو ملأختي صدو كم زلون اتم مجتات يردو أبزلو مغنى لعلى سوساز عد ميام زركبوا متعنا زي بلو من كالت أقامات سنكلنا زلوهم كي تعرفه كابت تقفيفهم استعصروا لعبياتا ما أسرتك واتي قبر كم زلو تم مجتات واسيخم قليزهم تقرأ أبز حجوان تقرأواي كاب إيرتراز قددت بارنتن فرحن سنقاس الله خوينا خمزلا بوليتيكا نياتات تخلل يخصو سراويت سودان 4 سبعة بونفرتي زركبان استفلالي مسالات اعطات حيلتات قلطف دقف كم زعنوها كليزهم سراويت سودان أب زحلفو كلتا سامون مسحيلتات قلطف دقف أب زكايدو كبيدو قاستات كلتا 250 درعات مكاين والتهدراو قرب نايت عنات مكاين كومون 4 استراتيجيكاوين سبعة نفرتي كم زعنوها بعشرة شدش حملة قليزهم اتوتهدراو حيلي أب زحلفو أوارح أب ملا زواتات دارفور كوردوفانن سماياوي نيل النزركبو زين قساقسن تنقساقسن علامات حيلتات قلطف دقف نموقع سبعة نفرتي كم ستكمه سودان تريبون حزوز وصاصاب يملكت أفنيا سراويت أبزوت أو مجلتي كاب حد حملك 17 حملة استخايد وتهدراو سريحتات كل 250 درعات مكاينن 10 شعات وتهدراو نايتعنت مكاينن كم زعنوها حبيرو بتوسختي سراويت 21 درعات مكاين أب تحت قطر بمتا 4 استراتيجيكاوي FH 957 7 نفرتي أب حيالو جنبارات كم زودان قليتو أب دارفور 76 درعات مكاينن 10 شعات نايقر مكاينن كم زعنونن أب لعلت جوجلا كبير قدات كم زوردنون طايسو أب دبوب كوردفانو تسراويت 10 شعات نايوق مكاين كم زعنون ب10 زغط ارتواقات حيلتات قلطف دقف كم زغتلنون قليزيوم أب جنبار سمين كوردفان 54 نايوق مكاين كم زعنو 3 معولاتي FH 957 7 نفرتي كم زودغن 10 تقاوم تواقاتي كم زغتلن حبيروم أتعفن يوسخو كالت مساسالي موديل زلوا 7 نفري أب زوبا صعدا نيل كم زهر ما يقلد أب زوبا سماياوي نيل سراويت سودان دحر صعق وجن ختما كرموكن كبابي أن دغماي كم زحزه قليصو أت سراويت أب خبابي زنبرو سراويت 56 نايوق مكاين كم زعنو كالوت 21 دما خم زحزو أصوار تتوكستي كومون مسارحتات مرخبي جامينج كم زمارخو حبيريوم اتوتهدراو مجلس أتان من رجانة هاجر كساب زملس أب كل جنبارات سرحتات قاصل مخانون قليصو كاب زينا سودان كيوصانا لعلى 3 مليون سوداناويين ناب رأس كتما خارتوم تمليسوم سراويت سودان رأس كتما كارتوم دحر كل تشحن 23 جمرة دماوي مجمار كنات حد داغماي كاب زقوصاصران دحر ابتا كتما هاديموم كاب زنبرو 5 مليون سباتتهم لعلى 3 مليون سبات تمليسوم كم زلو صبصاب ريترز يحبر دحرتي النوح وان زخدم مرر كناتن سدتن اشحا سوداناويين نابتا زعنوت رأس كتماهم كارتوم كملاسو دلواتيوم يخون برتا ختما جنا أسرتي زسكحك عودة كنات زي جدفان تملستي سدتنياتات نمنجد زي تدالوتن كوينا كم تركبه لو 10 شعات حملة زي تزركح حوريتا يملكت أبز حجوان سراويت سودان أبلع على حيلتات قلطف دقف عاود بممزقاب أب كتما كارتوم زنبرو سنتي بوتاتا داغما يقوطاطر مهلا وسعيبو ازوت تحضراو معوالنتهم نأوارح تمزابيلوم زنحو زيغاتات نابيتهم نخملسو تسفا زهابو كوان تخونه تابتا كتما زنحهم كونت كن أزيو زحزن مخانو يقلزالو أبر رأس كتما كارتوم زرعي سؤلتات كم زملكتو تا كتما بسنكت استخايدة دبداباتن وقئن زعانو هنزاتات زتقاط الوت تحضرو مكاينن زعانو مسارة لمعاتن زمل أب مخاناتن تملست زيغاتات أب منغوتي فرس راسن حمدن أبايتو خوينوم نابروم داغماين مجمار إيزعر اللو أتا ختما تملستين مقبال زي تدالوت اللوك أند مغنات مسارتاوي أقلقلوتات كم إلكتريك توري ماين حكمناوي أقلقلوتن بسنكت كوينات ملؤ بملؤ تقاريتو بمزنحيو
መብዛሕቶም ነበርቲ ናብ ዛዕነዋ ኣባይቶም እኳ ተመልሱ ከመይ ገይሮም ኣብታ ዛዕነወት ከተማ መነባብሮኦም ከም ዝቕጽሉ ግን ዓቢ ስጋኣት ኮይኑዎም ይርከብ። ጋዜጠኛ ሮይተርስ ኤልጣይብ ሲዲግ ካብቲ ቦታ ከም ዝጸብጸቦ ሰራዊት ሱዳን ኣብቲ ዝተቆጻጸረ ከባቢታት ሓለዋ የካይድ ከም ዘሎን ህዝቢ ድማ ብስጋኣትን ብተስፋን ኣብ መንጎ ዛዕነዋ ኣባይቲ ይንቀሳቐስ ከም ዘሎን ኣገንዚቦም። ብሓፈሻ እዚ ናይ ተመለስቲ ሱዳናውያን ጉዕዞ ኩናት ኣብ ልዕሊ ሓንቲ ሃገር ዘውርዶ ከቢድ ዕንወት ዘረን ሰላም ቀስ ብቐስ ይምለስ ከም ዘሎ ዝሕብሩ ምልክታትን እኳ እንተለዉ ካርቱም ናብቲ ናይ ቀደም ትርኢታን ንጥፈታታን ንምምላስ ግን ነዊሕ ዓመታት ዓቢ ስራሕቲ ዳግመ ህንፀትን ከም ዘድልያ ተንተንቲ ይገልጹ። ተልእኾ ሕብረት ኣፍሪቃ ሚኒስትሪ ምክልኻል ጅቡቲ ኣብ ጸጥታ ቀርኒ ኣፍሪቃ ዝነበረ እጃም ኒዱ። ተልእኾ ደገፍን መረጋእን ሕብረት ኣፍሪቃ ብሶማልያ ብሞት ሚኒስተር ምክልኻል ጅቡቲ ሓሰን ዑመር መሐመድ ብርሃን ሓዘን ገሊጹ። ፍሉይ ወኪል ኣቦ ወንበር ኮሚሽን ሕብረት ኣፍሪቃ ንሶማልያን ሓላፊ ኣውሶሶምን ኣምባሳደር ኤል ሓዲጂ ኢብራሂማ ዴን ኣብ ዘመሓላልፎ መልእኽቲ ሓዘን ንመንግስቲ ጅቡቲ ዕጡቓት ሓይልታት ህዝብን ስድራ ቤትን ነፍሲሄር ሚኒስተርን ጽንዓት ይሃብኩም ኢሉ። ብሞት ክቡር ሚኒስተር ሓሰን ዑመር መሐመድ ብርሃን ዓሚቕ ሓዘን ከም ዝተሰምዖ ዝገለጸ ዲያነ ብሽም ኣውሶምን ብሽመይን ልባዊ ጽንዓት ይሃብኩም ኢሉ። ነፍሲሄር ሚኒስተር ኣብ ሙሉእ ስልጣኑ ንሃገሩ ብኣብነታዊ መንገድን ተወፋይነትን ኣገልጊሉ ኣብ ጻዕርታት ሰላም ጸጥታን መረጋእን ቀርኒ ኣፍሪቃ ድማ ዘደንቕ ኣበርክቶ ገይሩ ኢሉ። ዲያነ ብተወሳኺ ብርሃን ንሰላም ዝገበሮ ተወፋይነት ብፍቕሪ ክዝከር ኣብ ስርሒታት ሰላም ሕብረት ኣፍሪቃ ንዝገበሮ ደገፍ ብምልኣድ ጅቡቲ ከም ሰራዊት ኣበርክቶ ዝገበረት ሃገር ብምዃና ኣመስኪኑ። ንሱ ካብ 2019 ጀሚሩ ሚኒስተር ምክልኻልን ጉዳያት ባይቶን ጅቡቲ ብምዃን ዘገልገለ ኮይኑ ንፖሊሲ ምክልኻልን ወተሃደራዊ ጉዳያትን ይከታተል ነይሩ እዩ። ኣብ ቀረባ እዋን ድሕሪ ዳግማይ ምርጫ ብፕሬዚደንት ኣብቲ ሓድሽ 26 ኣባላት ዘለዎ ካቢነ ሚኒስተራት ሚኒስተር ምክልኻል ክኸውን ዳግማይ ተመዚዙ። ብርሃን ቅድሚ ሕጂ ሚኒስተር ውሽጣዊ ጉዳያት ኮይኑ ኣገልጊሉ ምንባሩ ዝዝከር እዩ። ንሱ ብ16 ሐምለ ኣብ ፓሪስ ሕክምና እናተኸታተለ እንከሎ ከም ዝዓረፈ ጸብጻባት ይመልክቱ። ኤርትራዊ ሄኖክ ምሉ ብርሃን ቀጠልያ ማልያ ዙር ሻንግሃይ 2026 ተጎናጺፉ። ዝሓለፈ ዓመታት ነዚ ደረጃ 2 ፕሮ ዝዕቀን ኣብ ቻይና ዝእንገድ ዙር ዓብሊልዎ ዝጸንሐ ኤርትራዊ ተቐዳዳማይ ሄኖክ ምሉ ብርሃን ብድምር ውጽኢት 46 ነጥቢ ንቀጠልያ ማልያ ተረኪቡ ኣሎ። ሄኖክ ኣብቲ ሎሚ ዓርቢ ንጉዕ 17 ሐምለ ዝተኻየደ 115 ዘሽፍን ሻውዓይ መድረኽ ኣብ 26.2 ኪሎ ሜትር ዝነበረት ናይ መንጎ ቅጽበታዊ ውድድር ቀዳማይ ኮይኑ ሕንጻጽ ብምርጋጽ 5 ነጥቢ ክረክብ ከሎ ኣብ 56 ዝነበረት ከዓ ሳልሳይ ኮይኑ 1 ነጥቢ ብምርካብ ብውህሉል ብ46 ነጥቢ ብመዓልቲ ንቀጠልያ ማልያ ተጎናጺፉ። ኣብዛ ንግስቲ መድረኽ ተመዲባ ዝነበረት ኣብ ዓቐብ ክትዛዘም ተሓሲቡላ ዝነበረት መድረኽ ሄኖክ ምሉ ብርሃን ኣብ ናይ ቢጫ ማልያ ኣድሂቡ ክሰርሕ መደብ እኳ እንተነበሮ ኣካይድቲ ናይቲ ዝርግን ንኸጋጥም ዝኽእል ዛሕልን ቁርን ሰጊኦም ነቲ ቀንዲ ናይ ግዜ ተቐዳደም ተወሳነ ዓቐብ ካብ ውድድር ብምስራዝ ኣብ ሰጣሕ ጎልጎል ከም ተዛዘም በመወሳኖም ከም መሓይሸ ዝመደበ ግዜ ዕድል ኣይገበረን። ሄኖክ ኣብ ናይ ዓቐብ ማልያ ካብ መራሒ ብ3 ነጥቢ ጥራይ ተበሊጹ 4ይ ደረጃ ሒዙ ይርከብ። ንሱ 13 ሐምለ ዝተኻየደ ሳልሳይ መድረኽ ዙር ማግኒፊሸንት ሻንግሃይ 2026 ቀዳማይ ብምውጻእ ዓወት ምንባሩ ዝዝከር እዩ። ዙር ሻንግሃይ 2026 ንጽባሕ 18 ሐምለ ብ146 ኪሎ ሜትር ዝሽፍን ውድድር ከዛዘም እዩ። ክቡራት ተኸታተልትና ንሎሚ ዓርቢ 17 ሐምለ ዓመተ 2026 ዝተዳለዉ ዜናታት እዞም ክትከታተልዎም ዝጸናሕኩም ይመስሉ ነይሮም። ዜናታትና ዛዚምና ኣለና። ስለምክትታልኩም ኣዝና ንመስግን። ሰላም።